اذا السلام عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا المباشر اللي جيت عاودتيتو في هذه الليلة باش نديرو لكم، اسمحوا لي برزتكم بزاف بهاد المواضيع البايخه، هاد المواضيع اللي normalement ما خاصكمش نتوما تسمعوها، ولكن للضرورة احكام. فملي كاين شي واحد كي attaquer ك و كاين شي واحد كيبغي ينوض ي attaquer ك ويبدا يسب الى اخره، فخصك تنوض تجاوبو، حاجة طبيعية هذه. انا ملي كتبدا هي كنصايب واحد الفيديو déplacé ت عند واحد السيدة عند واحد الحالة انسانيه، جيت لقيت هذاك زريويل داير live وكيعاير وكيسب. انا بغيت نعرف اش دخل الخصوصيات، الحاجة الشخصية، مع هادشي اللي كنناقشك فيه. انا قلت لك ودي حتى نصاب حتى كدي ديال عباد الله، ياك؟ وجبت لك دلائل، جبت لك ناس اللي تعاونتيهم، ماشي جيت انا من فراغ بديت نهضر. ناس اللي عاونتيهم انت هما اللي خارجين فيديوهات كيهضروا عليك. انا ما جبت شي حاجة من عندي ولا صنعت شي حاجة من عندي. OK، تخرج دابا انت في فيديو في live تسب خوتي المغاربة partager، انا نقول لكم راه كلشي عاقبك انت يا كذاب، كلشي عاقبك انت كذاب. انا غتقدر تسولني، انا نقول لك فاش خدام انت، ياك؟ ونفس السؤال غنطرحو عليا انا، يعني مثلا غنقول براسي فاش خدام انا. انا الاخوان الحمد لله، ها هو قرد ورقة كلشي عرفها ديال l'AdSense. ف donc انا خدام في الانترنت، كنتخلص شي بركة من l'AdSense بها باش عايش انا ووليداتي، وباقي في ديور الكرا من 2012، وانا بادي في هذا اليوتيوب وفي الفيسبوك من 2012، وباقي في ديور الكرا، ما درت لا سيارات فارهه، ما كنلبس اخر ما كاين في ال pièces، ما والو. غير غادي نسولوك اشنو انت، شنو هي خدمتك انت في فرنسا؟ نعطينا على الخدمة ديالك وحنا معاك، حيت راه بزاف. انت كدير الخير، الخير اللي درتيه انت ما داروش الصحابة وما داروش التابعين والاولياء الله الصالحين. راه حتى في المثل المغربي كيقول لك شوية ربي وشوية العبدو. واش انت ك déplacer كتهبط من المغرب لفرنسا، فرنسا المغرب 30 خطره في الشهر؟ شنو هي الشركة اللي خدام فيها كتعطيك ال congé كل نهار؟ هنا الاخوان خصكم تطرحوا هذا التساؤل هذا، حطوا بين قوسين. ما تنوض تا الاخوان وهو مدوز 3 شهور، هو مدوز عام ونص، وصاحبه دوز 4 شهور، وامه مدوزه 3 شهور. انا قسما بالله الذي لا اله الا هو الاخوان، يا ما امي ما شافت مسكينه الحبس ولا تشدات في الحبس. غير هذا كيجيب هاد الكذوب هادو ما عرفتش منين، والله العظيم. حيت دابا راه المغاربة وصلوا لواحد المرحلة ديال عاقو، ولاو كيميزوا ما بين النصاب وما بين الواحد اللي كيدير الخير، ياك؟ حنا ودي غادي نعفو عليك، غادي نسمحوا لك في هذا الفيديو ده، ما نبقاوش نحكروا عليك مزيان. غير المرة الجاية ملي تبغي دير الخير ودير شي حاله انسانيه، وكما غنوريكم دابا انا في الفيديو اضطريت اليوم، حيت انا صايم الحالات الانسانية بقيتش باغي نديرهم، ولكن درتو على وديت هاد النصاب هذا. فاش مشي عند شي حاله انسانيه عطينا الرقم ديال التليفون ديال الحالة الانسانية، ورينا la carte nationale ديالها، باش شي واحد لا بغى يصيفط ليها في Western Union يقرا السمية والكنية ويصيفط لها في سميتها. لا داعي انت بغيتي تتوسط في الخير، الله يجازيك بخير، مزيان توسط في الخير، ولكن توسط في الخير خاصك توصل الصوت ديال هذيك الحالة اللي مظلومة، ماشي تدخل انت مع بالنص ولا اكثر من بالنص. واش انت كتشد الحالة كتمشي كتجمع الفلوس ديال الزكاة من الجوامع من اوروبا، كتضرب جيبك بركة وكتهبط مليون وتقول لهم انا خوتي، انا في قلبي الخير، انا زارع في الله في قلبي الخير. انت ما كتضحك على ما كتضحك على من كتغمق؟ واش كاع كتصحاب المغاربة كاع ساديجين ترى الدرجة ما عايقينش بك؟ والخطير في الامر هو شي وحدين، يعني شي بعض الصفحات الفيسبوكيه ولا بعض الناس الناشطين على مواقع التواصل الاجتماعي ما كيقدروش يهضروا عليه. علاش ما كيقدروش يهضروا عليه؟ حيت la majorité او الناس الاغلبية ديالهم مشريين من طرفه هو، يا اللي كيصيفط ليه 5000 درهم، اللي كيصيفط ليه 10000 درهم، باش ما يهضروش على زريويل، باش ديما يبقاو يمجدوا فيه ويعظموا فيه بحال هبل، بحال امين حوتي، هذا الهنا يوسف الزروالي. لا شو ما لا، الله يجازيك بخير. كنعرفوا معقول معقول، اغرس اغرس، بغيت توصل الحالة وصل الحالة، الله يجازيك بخير. قول لهم ودي اخوتي انا déplacé ت من فرنسا، جيت باش نوصل لكم هذه الحالة الانسانية، ها هي فينا هي، ها الرقم الهاتف ديالها، ها سميتها، ها كنيتها، ها فين ساكنة. هادشي اللي كنعرفوا حنا في الخير. تجي عاد الحالة الانسانية تسجل معاه وتقول لهم خوتي ها الرقم ديال الحساب ديالي، ها التليفون ديالي، قضية فيها ان. تقول لي انت كديبلاصا من فرنسا حتى المغرب وانت ما خدام ما ردام، وانت قلتي دابا 3 سنين وانت عايش في فرنسا، عمرنا ما سمعنا من عندك واحد الجملة بالفرنسيه. يلا تقدر واقيلا تقول oui، non، هادشي اللي حافظ انت. كلمه، يعني جملة صحيحه فرنسيه، ما قادرش تقولها. هنا كيبين على الضعف ديالك اخويا. فالله يجازيك بخير، بغيتي تلعب هاد المرة لعب على قدك زريويل، تلعبش مع مول الكاسكيطه ولا دوك اللي معروفين في الانترنت، حتى دوك غيجبدوا لك القعر ديال الدواسه ديالك. لعب مع شي واحد قدك، شي واحد عنده page يلاه فيه 20,000، 30,000، تغمق عليه، فهمتيني؟ تغمق عليه وانا واخوتي المغاربه. ولكن جيت ها لعند الاستاذ ديال الاساتذة ديال اليوتيوب اللي كنا حنا ايامات كنحاربوا الموسطاجات في اليوتيوب، هذيك الساعة حتى باقي ما كاينش، عاد تقول لي لا وخوتي وانا وهذا سكيري وهذا وهذا وهذا. واش انا عمري قلت لك حلمت بالرسول؟ واش انا قلت لك عمر الرسول وقف عليا في المنام؟ انا خوتي الرسول جا عندي عاوني قال لي نساعدك؟ ما كايناش هذه. راه اولياء وصحابه وما حلموش به. عاد انت يلا كنتي خدام ما عرفت videur في البيران، بلا ما نذكر لكم السميات ديال البيران باش ما نشهروش بهم، مالينا ماليهم، ما قايسيننا ما قايسينهم. خدمتي شويه، كنتي ديوت مستحسن عند السواعده، حكا من الحماره للطياره. انا مشيت قلبي عامر بالله، شي فيديوهات كنتفرج فيهم ديالك، راه لا اله الا الله. وكيفاش نشرت لكم الفيديو الاخوان ديالو ديال الحلقة الثانية ديال زريويل. زريويل عنده واحد المواصفات خاصة في الضحايا ديالو. شنو هما المواصفات؟ كما قال هو، هادشي على لسانه، قال لك ودي باش اللي ما كيكونش عندهم واتساب واللي ما كيكونش عندهم فيسبوك، هذوك هما الحالات اللي كنبغي انايا. علاش هذوك الحالات هو اللي كيبغي هو؟ باش تا دار معاهم ال défaut مساكن ما يعرفوا كيفاش يوصلوا الحقيقة ديالهم، ما يبقاو في دار غفلون. ولكن ملي زغبوا الله دخل المدار الحضاري، بعد على المدار القروي، دخل المدار الحضاري، برك كيصور في حالات انسانيه، كيجيب لي بالبركه، كيحط لهم 4 المليون، كيضرب 3 المليون ونص في جيبو، كيجبد 5000 درهم. عيش بمال اليتامى صاحبي وداوي، عيش بمال الفقراء وداوي. شي دوك المسؤولين ديالنا هنا في المغرب ودوك الفئات المنتخبه، والله الا اشرف منك، هذوك اشرف منك. تا صاحبي راه ما عندك لا من لا دين. راه الصراحة ولله انا بعدا في بلاصتك نبوظ لك اصاحبي. وانت وجميع الحقائق، جميع الادلة ضدك، كاع الحالات اللي دوزتي ناضوا ضدك. كلشي كيقول لك هذاك السيد اودي راه نصب علينا، راه استغل السذاجة ديالنا والفقر ديالنا ودا لينا رزقنا. وانت خارج بوجهك صحيح، الله كيحاربوني. انت شكون اللي غادي نحاربوك؟ تا مانديلا؟ شكون انت؟ شكون انت اللي غنحاربوك؟ جورج ويا؟ شكون انت في ملك الله؟ شكون انت؟ باني كل يخت انت يا ما نقرا يا لا تراي. علاش غادي نحاربوك؟ انت كيحاربوني، حاربوك كدي من الاموال ديال الزكاة من عند المساجد. هذه انا كون بغيت نديرو كون نديرها. انا نمشي l'Europe نعم سيدي ولبس واحد الفوقية والسلام عليكم خوتي مول الكاسكيطه، وراني باغي نساعد واحد الحالة انسانيه في المغرب، والله لا يضيع اجر من احسن عملا، وان ينصركم الله فلا غالب لكم. وحافظ ودير الكلب دوك الايات ديال التبحليس، ما كتجبرش ان الله شديد العقاب والله ما، والايات ديال اللي كياكلوا اموال السحت واموال اليتيم ودوك ما كتجبدهمش. ان تنصروا الله فلا غالب لكم. انت دابا راك انت كتقول انا جندي من جنود الله، انت انا جندي من جنود الله سلطني عليك انت، انا جندي من جنود الله سلطني عليك انت باش نحاربك وباش نبين الحقيقة ديالك. انا دابا حاليا راه دابا اللي كيلاحظوا النفسانيه ديال زريويل راه ماشي هي النفسانيه اللي كانت من قبل. دابا راه ولا كيخرج في فيديوهات ومعصب، لا هو الخاسكيطه شفار، شوفوا ها هو خوتي، ها هو كيبوس في وحده، ها هو كيبوس في وحده. انت باقي حمار اصاحبي ولا ماكش؟ كيبوس في وحده، ماشي بينا شي حاجه. ها هو كيبوس في وحده، ها هو زيد، ها هو كيبوس في وحده، زيد جينا الجديد، ها جينا الجديد، مو كاسكيطه يقبل فتاة طز من بعد. ولكن راه قال لك انت نصاب، انت كدي ديال عباد الله. يلا واحد نقص هو سميتو ابو حذيفة، ابو حذيفة قال لك لا حجه يا اخي ولا دليل. او سي ابو حذيفة تطلع الفيديو الفوق، شوفوا راه بقى زعراني مخليه هو الاول في la page، وشوف الدلائل. واش كاع دوك الشهادات ديال دوك الناس كذابين. هذا هو المهدي المنتظر، هذا هو النبي المنزل، ما كيكذبش اسيدي. كاع دوك الحالات كذابه، هو اللي صحيح. شو ما ودوي علينا وجو علينا. انا عارف هذه السيمانة اللي كيدوز فيها زريويله هي اسوأ سيمانه في حياته. وانا ما غتخلعوني، لا ما تخليش ديك التهديدات ديالك. حكا وداك البلطاجيه كيما درتي لزين الدين، سلطتي عليه جوج يتحاموا عليه، ولا كيما سلطتي دوك ثلاثة على داك السيد بات ايه ضربوه مسكين زرقوا ليه عينيه. انا راه ما نصرتش لك، انا راه ما نصرت لك ما نتندغ لك. انا راه قرانك حتى كيضربوا في الحبس الكراطه، غلاض منك حتى وصح منك حتى وبادروا من قدام قداش فين تبان حتى وشبعانين الاجرام وكيضربوا الكراطه في الحبس. اصحابي ديك حكا انا بصفتي رئيس الجمعية الملكية للجاليه في اوروبا، عاد زعما حيت هذا زعما داير جمعية سميتها الجمعية الملكية خاصنا نخافوا منك. وبارك عباد الله، انا والله غنمشي ندخلو الحبس، الحبس عندك سويرتو. دابا انت بحال كتلاعب بالقضاء، غتمشي عند القاضي غتقول لي السلام عليكم السلام الله يجازيك بخير، انا مولك، انا هو زريويله، انا هو اللي كندير الخير في اعالي الجبال، دخل لي مول الكاسكيط على الحبس غيقول لك مرحبا نعم سيدي ندخلو دابا الحبس، ما كاين لا مساطير ما كاين لا محاضر استماع لا مربي، تعالى غتمشي تدخلني حتى الحبس. حنا كنتحاربوا مع دولة، حنا كنتحاربوا مع المسؤولين قدهم قداش في البلاد، وكنسميو الاشياء بمسمياتها. حتى ولا قديتي درتيها حتى كلشي عاقبك، حتى مخزون وراه عاش الملك وعاش الحموشي. وانا لا اظن كما جميع المغاربة لا يظنون بانه ودي الحموشي وبان الملك غيوافق على هاد الاعمال اللي كتقوم بها. حتى هذوك الناس هذاك كنعرف انا الحموشي الله يجازيه بخير كيحارب النصابه وكيحارب المجرمين، الناس اللي كيديروا رزق عباد الله والناس اللي كيرتكبوا الجناح كيحاربهم السي الحموشي، وما تجيش حتى تبغي تدرك وراهم. حنا كاع كنعرفوا نديروا هاد القضية هادي، ولكن لا، الله يرضي عليك الله يجازيك بخير، هاد المسالة ما تبقاش تدرك بها، حيت دابا كتغلط الناس، دابا كتوهمهم بانك تحب الوطن والصحراء في مغربها ومغربها. شي تحدى الاخوان دابا يطلع معايا في live مباشر ولا تنطلعوا بالله، نسولوا جوج اسئلة، غنسولو جوج اسئلة والله ما نفوتهم ليه، شي يجاوبني عليهم والله هاد la page تنعطيها ليه، والله تنعطيها ليه، نسميها زريوي. الا جاوبني عليهم ما غيقدرش، مستوى ثقافي zéro، عقلية خاوية، عقلية مليئة بالنصب وحب المال. شي واحد بحال اللي كيمرضوا بالطلبه بالسعايه، حيت هاد السعايه راه مرض واحد شوية، ياك السعايه راه مرض، فهمتيني؟ الله الله، واخا كيدير الديور وعندو ما يغنيه كيبقى يطلب وعاوني وعاونوا خوتي، وانا باغي نبني جامع، انا باغي نبني. وانت الدولة هادشي اللي كديروا حتى الدولة براسها ما كديروش. الله الله ضرني راسي دابا. سمعتيني ولا لا ودي زريويل؟ انا ما غنجبدش لك امك وما نجبدش لك اختك، واخا عارف عليك شي دواصه خانزين ما فيهم ما يتجبدوا، لا جبدتهم عليك محال والله لا رقدتي هاد الليلة. تقدر تبان في سيدي مسعود ولا يدوك البويا عمر، واخا سد عادي عليك شي دواصه خاطرين. وهادشي اللي شفتي انت واللي شافوا جميع المتتبعين ديال الصفحة ديال مول الكاسكيطه، هادشي الاخوان راه على مليوح في الانترنت، راه باقي ما شفتش داكشي اللي عندي انا واللي صيفطوا لي الناس. هادشي راه غير هزيتو لي من الانترنت حطيتو ليه عا باش يعرف، حيت لقيت هاد الفيديوهات في الانترنت غابرين وعندهم نسبه المشاهدة قليله. هو ديما كيقول لك الناس كيحاربوني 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 كيحاربوني، علاش غادي يحاربوك؟ يلا انا بغيتكم طاقيو الاخوان، اي واحد يدخل في هاد ال live يطاقيه وكتب لي بهذا المعنى زريويله النصاب، قول لينا فاش خدام. اعيد واكرر، غتمشيو عندو la page غتقولوا ليه زريويله النصاب قول لينا فاش خدام، يقول لكم فاش خدام. نكملوا الهضرة الاخوان مع بعضياتنا، نعرفوا راسنا مع من كنهضروا. غيبدا يتمربص لينا ويتبربص لينا، وانا وجيت وخدام احسن خدمة و l'assurance والوراق ديك الهضرة الخاويه. Non s'il vous plaît، الله يجازيكم بخير. هذا غادي يكون اخر مباشر على هاد الزراويله السي عبد الحفيظ، حيت بارك عليه، حيت ما يستاهلش والله. حيت قلت لكم النهار الاول راه ما غنعطيوش اكثر ما نقدروا، ولكن باش يبقى يخرج كل مرة في اللايفات وهادي ويغوت صافي عقنا بك. اللي بغى دابا يعطيك فلوسه يعطيك فلوسه. المهم حنا خصنا نوضحوا غير الحقيقة لكاع الناس اللي كيدخلوا الفيسبوك وكاع جميع المغاربة باش يعرفوا حقيقتك. OK حتى لهنا زراويله واقيلا راه هضرنا مزيان وهضرت معاك بالاداب، وما تخلينيش نجبد عليك الدواسه ديال العائلة ديالك. انت راك عيتيني باقبح المعيور واقبح، ماشي مشكل، ولكن انا كنعاودو ونكررها. انا اتهمتك انت حيت تنصيصيب، حيت انت كدي الفلوس ديال الفقراء، وجبت لك هذاك الشيء بالدليل. وانا دابا انا غادي نلوح فيديو، هو ماشي اول فيديو، هو اخر فيديو غادي نبقى نلوح. لا واحد الحالة انسانيه مشيت عندها، وتعلم كيفاش الا بغيتي تخدم خصك تمشي عندها وتبين ليها بان ودي ها الحالة الانسانيه، ها الرقم ديال الهاتف ديالها، ها العنوان ديالها. ملي كتحط هذوك المعلومات وكيعاود يجي شي واحد يتصل بك وبغى، عبد الحفيظ خويا الماء الله يحفظك، جيب لي في هذاك الكاس ديال الطين كاع، سمعتيني؟ ديك الساعة حتى لا عيط لك شي واحد وقال لك لا خويا شوف انا بغيتك تا ديها ليا، هذيك الساعة ديها ليها، مسالة عادية. صيبك احنا دابا ولا اي واحد بغى يوصل للمال باي طريقه كيدير اي حاجه. يا ربي تسمح لي، يحلف بالله، يضرب الله كواك ويضل يحلف بالله، وا والله وا والله وا والله وا والله، تسير بعدا حج تا الخير اللي كدير تا وهاد سير الحج بعدا، حج غسل عظامك بعدا، لعل وعسى تتوب ولا سيدي ربي يفرج عليك. بسم الله. سير حج شوية وغسل عظيماتك، نقولوا السيد راه ولا حاج بعدا، راه مشى المقام ديال الله، لعل وعسى يزرع لك الله في قلبك التوبة وتبعد على الطريقة ديالها. ما خداماش لك، دبرتي على راسك منا، درتي بصيريف، درتي طوموبيل، درتي دويره، بارك عليك، سير دير لك شي حاجة اخرى. اخرى مرا الله اخوتي، غنبني جامع، غنبني قرية نموذجيه، اخنوش تا بني قرية نموذجيه. تعرفت انا واقد الوضوء شنو هما، وباغي تبني قرية نموذجيه. زميلنا في الهضرة عا كتقرا دوك les sous-titres، دوك العناوين الكبرى، وكتبدا قرية نموذجيه غنديرها انا العمران. انا من الهضرة خاوي، ترغمق على شي واحد اخر، ترغمق على مساكن هذوك اللي يلاه شاري التليفونات دابا يا طاكسي وعمرهم عا كيوركوا على partage و j'aime، هذوك غتغمق عليهم يقولوا واو واش واحد الانسان كيدير الخير. اما اللي مطيحين سنانهم في الانترنت راه صعيب باش ديرها بهم. خدوا الاخوة بلا ما نطول عليكم، كنتمناو تفاعلوا مع هذا الفيديو، وما تنساوش وما تنساوش وما تنساوش اي واحد تفرج في هذا الفيديو يدخل للصفحه ديال هذاك زريويل، يكتب لي زريويل النصاب، قول لينا فاش خدام. اعيد، زريويل يا النصاب قول لينا فاش خدام. كان معكم صاحب القبعة مباشرة من مدينة سطات، السلام عليكم.